Salam alaikum. Aujourd'hui, Inch'Allah, nous allons commencer avec le langage de programmation C++. Dans cette session, elles sont des choses plus simples, ce qui peut être compris tout le monde. Ok? Bien. Donc, commençons avec le plan du cours. Nous allons apprendre sur une petite histoire et utile, structure d'un programme C++, les espaces d'un nom, les entrées et les sorties avec IOStream et les instructions et les variables, les manipulateurs de flou, les types composés, les pointeurs et les gestions dynamiques de la mémoire, les fonctions et finalement bien sûr le paragraphe important à ce cours et les classes en C++. Bien, donc au début nous apprendrons une petite histoire pour le langage C++. يعني في البداية غنتعرفوا على واحد القصة صغيرة للغة البرمجة C++. يعني فاش كنقول صغيرة تو سامبلومون كنقصد لكم بأن ما غنتعمقش بزاف. اوكي بيان. مي قبل غنحاولوا نرجعوا شويه للوراء، غنرجعوا للونغاز سي. علاش؟ حيت لونغاز سي هو الاساس ديال سي بليس بليس. اوكي بيان. دونك لاني دو لا نيسونس دو لونغاز سي اي لاني بيان سور 1972. يعني تزاد لينا اولا تكتب لينا سي في سنه 1972. بيان. دونك كرياتور دو لونغاز سي هو ديني ريتشي. ديني ريتشي ني en 1941 et mort dans l'année 2011. يعني تزاد في سنة 1941 يتوفي الله يرحمه في سنة 2011. بيان. دونك سي يعني كان كيعطينا عدة مشاكل. من المشاكل اللي كنا كنعانيو منها هو انه ثقيل، يعني ما تقدرش تستعمله في اي بروغرام. يعني البروغرام فاش كتبغي تكتبو يعني غتحتاج واحد اللونغاج، لغة برمجة. دونك سي يعني لانه يعني عندنا هذا المشكل ديال ان البطء ديالو يعني ثقيل، دونك ما نقدرش نستعملو تو سامبلومون. كذلك كاين عده مشاكل. متفقين؟ بيان. دونك هذاك الشيء علاش بيان سور غتجي الفكره باش تختار علينا اولا باش تكتب لنا لونغاج جديد اللي غيتسمى بيان سور سي وايت كلاس. يعني تو سامبلومون سي وايت كلاس هو اللي يعني الفكره الاولى. هذا سي وايت كلاس يعني هو بحث دكتوراه ديال واحد العالم اللي غنتعرفوا عليه، هو بيان سور هو الكرياتور دو سي بليس بليس. حيت تو سامبلومون سي بليس بليس ما كانش الاسم ديالو هو في الاول هو سي بليس بليس، مي كان الاسم ديالو سي وايت كلاس. كلاس هما اصناف، يعني غيتزادوا عده اصناف للسي بحيث ان غيولي عندنا لونغاج جديد اللي سميتو سي وايت كلاس. هادشي بيان سور في 1980. اوكي يعني سيتادير لاني دو لا نيسونس دو لونغاج سي بليس بليس اي 1980. مي الاسم الاول لي سي بليس بليس هو سي وايت كلاس. اي ابري في لاني 1983 غيتولي الاسم ديالو سي بليس بليس. دونك غتبدل الاسم ديالو الى سي بليس بليس، من سي وايت كلاس الى سي بليس بليس. بيان. دونك الكرياتور دو لونغاج سي بليس بليس اللي هو بيان سور خاد بحث دكتوراه في سي وايت كلاس اللي اسم ديالو بيارن ستروستروب. بيارن ستروستروب ني اون 30 ديسمبر 1950. جو بونس الان غتكون عنده 70 على ما كنعتقد. اي بيان سور حاليا هو رئيس بيان سور كليه الهندسه بتكساس ATM. اوكي كليه الهندسه تكساس بيان سور ATM بيان سور، وبيان سور انفورماتيسيان اي اوسي انجينيور اي بيان سور بروفيسور. اوكي تو سامبلومون يعني لحد الان راه باقي يعني هو الرئيس كما قلت لكم. بيان. لي لونغاج بجوجهم تخترعوا في لابوغاتوار بيل. لابوغاتوار بيل يعني مختبرات بيل فين تخترعوا بيان سور لي لونغاج ولا تكتبوا لي لونغاج سي و سي بليس بليس بجوج. متفقين؟ بيان. يعني هادشي اللي كان في ليستوار. يعني مبغيتش نتعمق بزاف. تو سامبلومون اللي خصكم تعرفوا بان السي جات في سنه 1972 والكرياتور هو ديني ريتشي. بيان سور من بعد تختار علينا لونغاج سي بليس بليس، ولكن في الاول ما كان سميتو سي بليس بليس، كان الاسم ديالو سي وايت كلاس. يعني تزادوا عده اصناف اولا عده دي كلاس. اوكي في لاني بيان سور 1980 اي ابري بيان سور في لاني 1983 ولا الاسم ديالو سي بليس بليس والكرياتور ديال سي بليس بليس هو bien sûr Bjarne Stroustrup. Ok, bien. Bien, passons à autre chose. Structure d'un programme C++. Un programme écrit en C++ est similaire à un simple programme C. يعني بكل بساطة أن بروغرام مكتوب C++ راه كيشبه بروغرام مكتوب C. يعني الكتابتين C و C++ راهم متشابهين. اوكي، bien.
En C++, la fonction principale main retourne toujours un anti-int. يعني بكل بساطة فاش كندوي على C++ دائما la fonction principale main كتكون مسبوقة ب int. اوكي يعني anti bien sûr كنقصد int. اوكي bien. عكس contrairement à la programmation C. يعني في programmation C او في langage C كنا كنشوفوا بان main نقدروا bien sûr نسبقوها ب void يعني type vide او نقدروا ما نكتبوا والو نكتبوا غير main directement etc. مي في C++ دائما main مسبوقه ب int toujours. Le C++ permet aussi l'inclusion de bibliothèques du langage C. Les extensions sont éliminées et les noms des bibliothèques sont précédés par C. Exemple, include, donc dièse, include C studio. يعني toutes les bibliothèques اللي كانوا في C كنستعملهم في C++. ولكن لا ديفيرونس هو ان كنكتب قبل ما نكتب السميه ديال البيبليوتيك اللي كاينه في السي كنكتب قبل منها السي تو سامبلومون. متفقين بيان؟ يعني كنكتب السي يعني كنقول لكم ان هاد البيبليوتيك اللي غنكتب دابا راه ديال السي. يعني السي باغ اكزومبل استوديو واحد البيبليوتيك ديال لونغاج سي. دونك تعرفنا عليه في لونغاج سي. دونك يعني كنسبقوها بالسي. يعني كنقول لك بان هاد البيبليوتيك راه ديال السي. يعني فاش كنا كنديفينيو مثلا في لي بيبليوتيك في لونغاج سي كنا كنديروا باغ اكزومبل دياز include studio.h .header يعني كتقول يعني هذا كاين studio.h يعني كتكتب السميه ديال البيبليوتيك وكدير .h. مي في لونغاج سي بليس بليس فاش كتستعمل واحد البيبليوتيك ديال السي نو كتكتب السي وكتكتب السميه ديال البيبليوتيك اللي مديفينيا في السي في لونغاج سي. متفقين بيان؟ هادشي بيان سور غنتعرفوا عليه فاش غنمشيو للوجيسيال ديالنا وغنخدموا بيان سور سي اكزومبل. En C++, l'inclusion de bibliothèques standards se fait sans spécification l'existence. Exemple, dièse include IOStream. Par exemple, IOStream بواحد البيبليوتيك ديال C++. دونك كتعرفوا عليها هذه مهمة من أهم لي بيبليوتيك ديال C++. اوكي فاش كنقول بيبليوتيك يعني مكتبة فيها دي فونكسيون دي كلاس. متفقين؟ بيان دي فونكسيون دي كلاس يعني مجموعة كتكون من دوال فونكسيون ودي كلاس. اوكي بيان يعني أصناف. متفقين؟ بيان دونك يعني شنو بغاو يقصدوا لكم هنا؟ يعني لي بيبليوتيك اللي كاينين في سي بليس بليس كتستعملهم مباشره ما كتسبقهم حتى شي حاجه. اوكي يعني دائما كتكتب يعني اونتر هذيك انفيريور سوبيريور كتكتب السميه ديال البيبليوتيك. اوكي بيان يعني كيف ما شفنا يعني عكس فاش شفنا بيان سور في فاش كتكون يعني كنستعملوا واحد البيبليوتيك ديال السي خصنا ضروري نسبقوها بالسي. مي فاش لي بيبليوتيك ديال سي بليس بليس ديريكتومون كتكتبها. متفقين؟ بيان. Et bien sûr, un fichier source contenant du code C++ doit avoir une extension non fichier.cpp. يعني بس bien sûr نميزو بأن هذا الفيشي راه دو تيب كود C++. يعني tout simplement كتكتب النوم ديال الفيشي .cpp. بيان دونك دابا ننتقلوا باش نشوفوا شي اكزومبل. اوكي بيان